Tasman, octobre 2000. Ma chère tante, j'ai commencé à filmer avec la caméra que tu m'as laissée. Taïeb, mon voisin, est ravi de faire l'ingénieur du son. Je m'amuse à filmer les habitants de la cité des martyrs. Ils se prêtent facilement au jeu, parce qu'ils savent que je ne suis pas un professionnel. Il n'y a donc pas vraiment de risque. Mais certains font un peu leur cinéma. انت ما عرفت الصح ما كاين لك انت شغال ولا شد والداوي اش غادي ترك الدنيا تقدر تبغى كيف تبغى تلقى باش الحضره شوك لانك شوك علاش شوك لاني لا كنت استعمل حان انت ولا مشاكل ما نضري لك مراد فاس شكل الكاميرا والله مراد لا يخلي داه لا واقي ساعه الكاميرا دقي يخدم منها كاع تعدي في الدخان هضره شي نهار هضره كلامي. Qu'est-ce que tu veux? Tu veux que je te chante une chanson? Hein? Tu veux que je te chante une chanson? Chanson française, hein? Pas une chanson kabyle, non arabe. Parce que c'est tout ce que je sais chanter. Chanson française. Les lilas sont fleuris dans les jardins de mon père. Les lilas sont fleuris. Fleurissent pour les blondes qui n'ont pas de mari. Auprès de ma blonde qu'il fait bon. Auprès de ma blonde qu'il fait bon dormir. روح الوزراء في منيكة الوزراء للسليل ما روح ولا تروح على الوسيف لي جورناليست ماشي زاتي خامله تساند زاتي خام اتقبر يوزا تصدر يوزا لي جورناليست تسند الوزراء فالا مطلبه امشي مراد انا شفتيني هضره شفتيني زهرني ما صحيتني انا الكذب ولا الصح صوابع ها روح على الوسيف في منيك يرحم والديك كاسينا روح على وزرار في منيك تقراي بعد مش شي نوم بلي فين ها نوم بلي فين نجي في وي يا واش وروا لي تفض بريمي فيلم بعد ولا كي تشبه معاك نعيد الفيلم مزوارو كي شركة راسان Assassination Commande la vache chef de mafia. Deuxième film Destination de Détresse نعيد وقاعد نفس مشال يارتياس سوا كينيس يستعرفن نزمر نكمل الزاد يا بري يا troisième film L'ennemi sans visage la commissaire c'est l'ارتياس financier ليوناردو دينكسي صراحة تخرج لي فيلم هوليوود الله راك باش توضر هوليوود ندخل فيلم ستيفن ستالون فون دام شاوديونا كاكي تمورتنا كيني زرير تمورتنا الميتورا كالي كوماسين جيكني تركنك ثقافية كاع ثقافية كيني كامبورطونس يعني واش فينا كل أهمية كشمور ثاقي باش ثقافة مليح. Décembre 2000. Ma chère tante, figure-toi qu'il y a du nouveau à la cité des martyrs. Notre association a harcelé les autorités et la wilaya a enfin pris une décision. Elle a débloqué un budget pour faire les chaussées et les trottoirs. Ce n'est pas encore le paradis, mais c'est mieux que rien. Pour le reste, on se débrouillera. Plusieurs jeunes ont été embauchés sur le chantier de la cité. Ils travaillent sans trop se fatiguer, mais il faut dire qu'ils sont payés avec un lance-pierre. Ils préfèrent jouer dans un film, même si c'est un film d'amateur. روح تخمر روح على الواقع تخمر ايوا تطوراكي اللي تروطوراكي 30 ميل يكون يكون ويسس لي زالجيريا 30 ميل روح تخمر تصور دام تصور هادري من الناس تقصد لونغوا سيدي ياك شي لونغوا سير كان بتي شي نورمال او بيانيتي لها ياك سلام صاحبي يا اخت ولا نبوت صاحبي كان بريزيدون ناس يا ماك رجل ميك يا مور انا درت ستوفا ما
نهضر فاسيتي ياكي نعيا خدام نعيا مراد الله نعيا هذا شوف اليوم خلينا نعوق كيفاش نخدم كيفاش لقى تسليم غور انا ها شحال ساعه ديناميك ماشي اذا خدام العادي يا اخي ماشي صباح سير لاسوسياسيون حوايجكم ولسات موبيل ولا لاسوسياسيون نخدم خير كواياك ها انت خاطحرش ما نقدرش انا سيليم بيانا ايه هكاكي يكون ما تخدم مثلا تعاودها بور لا تروزيام فوا يكون ما تخدم ان شاء الله ماشي يسبر ديكوري On fait exemple, par exemple, chez les Astagniens, le directeur. Il y a un lille à traîner à la couille. Notre association a beaucoup de projets pour améliorer la cité. Dans l'immédiat, nous voulons peindre les murs et planter des arbres. Oui, beaucoup de projets, mais pas un sou. Pourtant, on se démène. Surtout Samir, le copain de mon petit frère Afir. Il a des idées, en plus, il parle bien. C'est toujours lui qui est de corvée quand il s'agit de convaincre les gens. عشان الفلوس كواس عشان فلوس ماشي يمكن غادير تسيني كاين المساعي غادي ندير معليش دي في كربي باش اولي كاين زين القخامه عارف فين صح معليش يعطيك ساعة مالي بالفرد عمري عيسى ولا مالي صح ما تخدم انا تصور ما كيتاوي من ديفعل خاطي دقيقة كيف تضوع كيسي وين امي اخر صفر بالعمري ان شاء الله كسر بورا تحت سنك في الكارني صاحي انا صاحي يفتح تولص مولود مات عبد المجيد جيت فيك الكاميرا على فرنسا حاشينا السده انا وسخ انا وسخ ايوا شوف صافي اللي ما انا الحساب يكون ما سينا مراد الكاميرا ما ندري لا قصه كامل نورمالمون شطي ب 50 ميل مراد نورمالمون 120 ميل والله 50 ميل كم كان اخوك تخلي عاون هذا 13 اسلم اخوك يا نخدم أول نسيت زهاق زهلا سيت كيت نفع الفلانة الحمد لله والسلمى يعدى وذني كذا غالا غفر عند عصت مغارينا كاع كيف كاردي تزمر ان شاء الله كيف كاردي النور هذي كاردك النور اللي هي ذا قال يخدم من العالي هذا الشيء تبغي دا شي بغى يريد الكودرو الكودرو بغا دعيونا نعاودو كيف خامينا قلتي جربوبين تيقد فلانة أسيدي عطاس يخص جلسي فيها كمان تنسعي وراك كيف رايح نخدم نكون خدمان احقر بالك كل ما تشيل كتشات دير محدر فاكر الله يعزك قدر ما بكيتش يعطيك الصحة يا رواح حاسين تمسكت عليا كنت لقد فما وكسبت مع السنة هذيك كنت اختي الكبار احقر بالك اختي الكبار امي ماشي بلاصه كاين في العرض شونجي تاع الصحه كاكي فهمت خاص يقنيو انا راك قالت والله سيتني يا تغال كل الصمنبار كل الصمنبار ولا شتو بالعقليه كوكس فهمت كل شيء تروح ان شاء الله السوق صافي لا راه تفكر انا نتوسل لي جيم بلون ذاك
تجي كتحطها. توصل الصبان نوار بيان كاكي فهم كلاسيك بيان تفضل برا ساكو ضرو كتمسخو داك اللغة لما لك نو على مالك كاين ساكو ضرو كتمسخو تسمع فهمت يعني حتى ساكو ضرو يا تنا تفضل ذاك يعني تفضل تشيرا تجي الصباضي كتقرب امطار برا انت عدت لك وشوطه اسكوعي وعندنا كيف هنا كنت ندير بولوس سبعد خمط بانتون تفضل برا هنا عدت جير لك وشي هايتو بس فوق فيلم موردنا مزح اميكا لا كنا على سيتي بيان هكا كيا ايش الرقاو هكا كاع تسوق على سيتي نيويورك تسوق على الخير نيويورك كذا سرنون تجور بيان سورتو مع لي تروطوار كيف شوف انت اللي داش الرقاو اهو مثلا سي دومبير يسال حد سو دومبير السماينه كاينه سي فريمون مانيفيك افيون سيرتو ركيميا يوسف دوبل ناسيوناليتي ها بيان سور عاد تختارك من ولا اش كان ناسيوناليتي فرونسيز يمكن درنا طوموبيل خدم كرا انا مازال نوض انا كرا اخي تشي على مودي شاي والله تسمعني الشيخ باش من كيلاش مونتير في كل شيء غادي تفاني وما نقبلو فاني ولا الو ديك ولا شيخ شاوي عاود عاشر شوي ولا شيء قد مونتير Janvier 2001. Ma chère tante, nous avons été reçus comme des princes à l'office des forêts de Béjaïa. C'est incroyable. C'est bien la première fois qu'une porte s'ouvre pour nous dans une administration. Les responsables ont bien aimé notre projet de fleurir la cité. Ils nous ont tout de suite offert 150 arbres. Oh, de tout petits arbres. Mais il paraît que ça pousse vite. Donc vous avez l'acacia, vous avez le faux poivrier, la deuxième, et vous avez le platane, c'est le platane. L'acacia, alors l'acacia avec le faux poivrier. Vous allez les mettre en plein à l'intérieur des cités, donc à côté des bâtiments, surtout là où il y a les jeux d'enfants, c'est-à-dire la balançoire, etc. Pour le platane, il faut les mettre en alignement, c'est-à-dire c'est les axes, les grands axes de la vie. Voilà. جورني اللي كشتيني باغ اكزومبل نظن تجرى زي تقول السواد ومن تاع ستار بيان سور دايني فان ها دايني فان اكوي في لعبه نرخم لكن اليوم ذي عايز تجرى اذا اللي ردو جورني باغ اكزومبل تاعنا بابا كيقول هكاك نورمالمون عايز باسكو نوتني موات نخدم نورمالمون سي با بروبليم نورمالمون يا با لي نيتواياج لي روكار بون دي ساعه كلنا بروبليم سمير نيتواياج دي روكار ما كاين اللي خدامين باش نيتوايين يعني سينو نيتوايين طاري نيتوايين كلها نخدم ان ويكاند هكاك ان ويكاند جمعه كي جينا على الخميس تما ما نخدم فولونتاريان لو كان كيسيس ماشي مشكل يا دي فولونتير ستامول نور دين واقع انا زوج جوا يا زرا انا زوج جوا في مالنا غاسل لا خويا شجور شبحان شجور شبحان شكل تدير كلمة ولا عليك باش تنفريجير مرة ساوت زرزة بوت فيش جاوت أشيل يكون بجوا قربي دمقوا ملكا جيسر تشي ملكا جيك أتقي مالا تقصر النور مالو إتشي أو بارو من قاعد أختار بالي شيء ينسر يتشير
خلاص ما قاعد انا والزميرات ندير طاق ولا ثقورت ولا حسن خايف تشغل البين نزاق يوسف هنا نتفاح ولا شا نجا خصمي الكسنة حيث هذا خصمي لا ستي بنانا لا ستي بنانا ها عرفت لك وكلني بس برا شوية تعشى أصبحت موت لنا هذا بقى قيمة ضيق تمارك بلي حدا صدر عندك ولا مازالك مازال شوط مازال تحمر أنا شوف حبيبي برجع كان تعطيني تهجم تاع مثل تعطيني باش تهجم معلوم أكاد يصير معامين إلى قد فكين أمام موزع أتعلم معاك القرن عامين أتعلم أما الفاكهة ما نسير معك ميتي قريب من شأن الفاكهة كمان مزينة متأخرة وهي قاعدة أما نزود جورة ديما كتبركي سيدي سيرت سنين 4 سنين الديمغورانت مازال فرك انا طيموش مازال الله مازال فرك الله ربي كاع من شحال راه أول قيت ربي سبحانه والله ضيفه يزمر ذنكر راه يمكنو قبلي ماشي نوضع سيدي راه شي مشطه حقك كنت تقيل دقيق ها تسورا نزلت الكورة مع ربي ان شاء الله سيدي نعرفي وراش حضرا تماتي معها هو تمسينا راه وراش اييه تيني سنين تيني سنين لا سنين ساقي ما هذا أنا نزلت جراية قليل نورمالمون هاي تفكر والله وانت تغير عمرك يا غابك يا مراد أنا بميسو كارتين ميك ميت فيلمي هذا نعم بميسو كارتين ميك ميت فيلمي كارتين أنا خميت نكوني أزل الرولا بس ما تجف أنا وصل يكشي اسمه السؤال الداري تحضرني تجارة كنا اسمه السؤال الداري يكشي اسمه السؤال الداري أوه سلام كيف السؤال الداري يا خويا القا قاعدة هو يخص فيه نبوش كذا نسى هو تبيكي تاع هذا طوفانت ويانا بالبيانا نطفي وناسنا نزنز قدام مصروف بعد ما كان يطير سمع ويزهلو نصبولو شبكة وصيدو هالساعدو على الصيدو نصبولو الشبكة وصيدو هالصفين وعلاش قولوا لي وعلاش بعد ما كان يطير في السما ويسهالو أنا أحسب الأخطاء السوق يا واقي الزوق راه غادي كلش واقي دندو واقي دور السمر بعدا من السمر اش خلاص
وكاين نرى فيها فريزنسي يغال البوفالاس وين كيف Février 2001. Ma chère tante, depuis ton dernier voyage, les gens de la cité me prennent plus au sérieux. Ils se disent que c'est peut-être un vrai film que nous allons faire, toi et moi. Aujourd'hui, c'est l'Aïd. Après s'être empiffrés de gâteaux devant chaque maison, Rabé, Saïd et Achour vont égorger le mouton du médecin. Pour l'épater, bien sûr. هذا القطو مورا دخل شو ساعة القطو كيك ربينا كاميرا واش اش القطو قربي لا يا سيد اش القطو حمار صفراء اي زرع عبد الله مرحبا نهار اليوم قرنطان الرجل ودي ذاك صافي سوخ لا راح تستريح راسه هذا يا صافي يرسم شو صار ظهر لي فان خرج لا قلت بدي كان بشغال الدكتور وش تقرا بين النار من النار من الدين شو تصير اخر واحد انا قدرتني والله باش شكل ايش فردنا شو كومبريسيون يا رب اش بيت كيتنا كعاشر كي كدو باش هذه ديو خروك اللي ما في افكسيون ديدو شحال ديك الساعة الكيلوات وكاع 10 كيلوات ساعات 15 كيلو ساعه 5 كيلوات لا الساعة قروي كان يوزن واحد اي راه قريب غارنيس بلي ماكي والله ما تاكلوا نازلين نديروا الله اكبر ايه طبعا يلا نودي انا غامي سعيد وتسقسيرك في الطوموبيل عقلي غير ذاكي تشد لافيراي كي كتطلع بواطيك تلامو تورتيك تطلع لي ماج لا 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 اش كبير هادي والله اش كبير Ah, vraiment, t'as pas de chance. Ah non, dis, mais bah, pour oublier tes problèmes de carcasse de voiture, conneries, je vais te chanter une chanson, puisque aujourd'hui c'est la fête, ça va te faire oublier, quoi. Nous les paumés, nous ne sommes pas aimés, des grands bourgeois qui nous montrent du doigt. Il faut avoir pour être à leur goût une belle cravate et un chapeau mou. Mais ça vaut pas la casquette. Ça rend les gens malhonnêtes. Et quand le soir descend doucement, ils disent en nous montrant du doigt, c'est un mauvais garçon qui a des façons pas très catholiques. Oh, ça y est, j'ai oublié. Allez, les gars, J'ai oublié l'autre. انا ديت لعلي تتغرض زمان كان يسميك والدي بن اللي ما يعرفش الزيني وخذ تفري زمن وحني في زمن زاد هذا هذه تستاهل بصح نظهر السلطة صح تتوصل بحال هي دي آخر النص خير بس النص أبقى تصير لباس أبقى تصير لباس كويس كان جاي مشهور اسكر صاري انا زهره مسوضه ثمي كم مسكرا فريد انا دي انا مازالت هي النادي اسولا دوغ على رابع يا شلا روح نزهرة روح نزهرة باي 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 بطل نبقى نزهرة
لاباس اكوي؟ لاباس عليا. تمور تاكي لاباس؟ انت تمتورا. ما كان انت تمتورا. لا مشيت كان تمور تاكي. لا زهره. لا عرفتي مانيش ما تقمي مانيش. شويه كان. كاين واحد. او كما قلت تفنك شويه كان. وانا. لا خاطر. كنت دراك ويكوك. انا؟ كنت دراك ويكي. Mars 2001. Ma chère tante, encore quelques jours et les gros travaux seront terminés. On en a marre de la poussière et du bruit. Après des mois de tractation, nous avons réussi à arracher quelques bidons de peinture à la mairie. Nous allons enfin peindre les murs. Quelques tubes de colorant mettront un peu de gaieté dans cette grisaille. Mais quelle couleur! Il a fallu des heures de palabres pour nous mettre d'accord. Hossein, Rabi et Abdelnour, ces éternels chômeurs, se sont proposés pour faire le boulot. Faudra les payer. Mais avec quoi? فيق يا بريق. سميس؟ البيض البيض. فوق التغر ديال الهضوره. انا تاكلاتي. بون سي ساعود هذا سمحوا ضولي. هذا شي كسر لنا الناس داك السر شي. او دو. شفتو. تلقي سي بون هيك. لا بسم الله. ديرو. Tony birthday, Tony Mado gato, Tony Mado gato. نسيت الشماعي. شوفاني. دوني. كوا؟ Le bouteille. Bouteille de quoi? Le gaz. Est-ce que c'est une ليموناد. قزقزي. وزيت. ايه. حقا واش يرو من مسؤولين خمنا تاعي. بطاطا صوندي. قرن بطاطا صوندي. يرو العراوي. نشربوا. يا عبد الله. هات ضموره دا. يا عبد الله. صباح الخير عليكم الرجال. والله سيدي يصبح من الحلا. يا بليجي. ناس بنيك صلاح. انا شتي ياكل الفريق زران ديال. اما الشبح الفني. قالك جديده. لا كما عندك يمكن لا باباكنيا. لا صافا نور الدين هو يحلى هو اللي تسميك تاع دمي ما سميك سعد الارمي يعني جوريك شما الارمي هو اللي تسميك تاع البرمي جور يمك تد سمي سعد الارمي يا ميك خدم لاكسيدون يعاود يدك تسمى في لاكسيدون اللي خدمك سبحان الله العظيم يتورا خاطر سلاو السنه كاين ينطر ولا بغا نكشما يعني تقلا خاطر الحباب يمكن قرنا كنيا على السمونتي نور الدين. تمونتي عايشه لا خماس السقايني ضربيتيك ولا تمونتي اقلع على حرس مناقيني والله سيدي لا النوح نحواس النوح الله سيما القبايا بجايه زيح الحوت امي انا واحد نوثا الحوت تسدو ضحري جا نيتا تسدو ضحري نوح تيشي انكو سنغاش الشيشيه كاع تيشي جوات تيشي خاطر الشيشي ولا ضربك صافي. خير الصباح سوالي صباح. الدكتور بيش ولا زهره؟ توا اللي بعيد الشيء. يعني ما العيدك يجيك تموت راح اعرف من ودع خط مزهر. بسم الله الرحمن الرحيم. بلاد الملائكة بسم الله الرحمن الرحيم. واش ديال الصدر ضيق الموتى قاسي. نعم كل صيغه. انا متى وين؟ هذا تنقردوني.
صافي في هذا تبت الناس هذا سمعنا إله الله محمد رسول كاين صغير ما غادي كاش نضرني كي تزهر تزهر تخمع الجنة تعيط ديك قلت هذا نزارة ها عيا كاين ما في غلط غير ماني يا خلق ريماني من الحرام Avril 2001. Ma chère tante, on a fini de bichonner les murs et les trottoirs, mais l'association n'a toujours pas un sou. On a suivi ton conseil, on a fait des demandes de subventions un peu partout, et jusque-là, aucune réponse. On attend toujours tout dans ce pays, mais jusqu'à quand? Regardez ça, شوية تقول تبرقود شو ليز أمريكا هاي فقط ميرسي مون أمي كوني قال لي خديمة طلع نخدم نسوي كل شيء أنا ربي ثورة بوسيني دلونا كاين من متى خرج القراية 9 سنين كانت والله خدمنا لا قدما كيف 9 سنين ولا كيف 9 سنين كيف كنا كدا والله كارت ميليتير توغاضيك كنا خدينا تنسى لي كارت نسى الدواء ساعة كل كارت راه كتدير واش نسى لا لا اللي كارت كلها تاو اللي كارت كل ساعة ليش تخمم تاو والله نقولي لا عرفت لي شكلي سبور ولا شنو الدنيا ولا شنو يا شرب بعض تقاعد في بيان الفرح ولا شي مشطاح لا فرح ان شاء الله نجوج يعني كان نسوى الدريه وانا تزوجني معاك خاطي سمعت خاطر هذا بروبليم عزيز خاطي سمعت صور الحاره باغ اكزومبل لاباس بيك اسيدي وجوج دارهم كذا زوجات هذيك راه لا زوجتك ولا خاطي سمعت لي لاباس بيك سمعت لي بيان لا كنت تاغي ديما عاد ايه ده لا جبت لا ايوه انا تقاتموا ان شاء الله انا غادا الميعقه شي جزائريه تما هاتك محقراني سورتو محقراني تاكي نهار بحال هكا محقراني ديري تو الرز مرضى دابا يحكم الديكتاتوري يحكم هذا دايور ليك صون تمور اش تيصون هاوتي تمور هنا بقى ولاش تمور يعني يربح نقدوني تاش تمور تمور تيسان الرزق بصح تبغي البترول تبغي الزيت تبغي التمر تبغي يعني ولاش الحاج وساوات تمورت ناعمة تمورت ولكن ربحي شو ديبها لا تاكل انت ايه يا رحم بابا كتخمر لا دومون اما السكنة اما يخدم اما كواس ما تسوسنا كني داخلوا القجانة داخلوا لا تبيدون هذا تقرصنا نديج معنا كالكوا باش يخدم كاكي من هذيك النهار فهمت واش عندها شحال يبرد انا لاقيني السكنة لا كوميسيون دانكيت زعما ضيقة ما كاكي تعيشين كاكي يا والله سيدي كاكي شحال يجوان انا سقنا فاميان بروس اش كاكي الكلام كاكي او انا نكتني لا مزوارو يا زيان كيني لا مزوارو هذا هو اللي سميو ان شاء الله بدي فرجع ان شاء الله تفوت الدعوه تفوت الدعوه يا رب ان شاء الله تفوتونا بوسك الدعوه الخير ان شاء الله ان شاء الله امريكا ان شاء الله فرنسا نربح تاكل ان شاء الله نحلواك نجيب لونغواس شي يمانيك كانوا ان شاء الله نربحها
شاء الله ان شاء الله امين رابع ان شاء الله غنبقى فرنسا امين ان شاء الله غتسافر من الجير خاطر رابع الجير ان شاء الله غادي فتح مقريو عرس يا Mai 2001. Ma chère tante, la colère a enfin éclaté. Ça devait arriver. Ça fait si longtemps qu'on réclame du travail, des logements, la reconnaissance officielle de la langue berbère et surtout la fin de l'humiliation qu'on subit depuis 40 ans de la part du pouvoir. À Tazmalt, tout est cassé ou arrêté. On a chassé le chef de daïra, le maire et le secrétaire de mairie. Et maintenant, on veut le départ des gendarmes et des CRS qui nous tirent dessus. Ils ont déjà fait 200 morts. Et ici même à Tazmalt, il y a 2 morts et plusieurs blessés. هنا نسات سيس من الشعب الزمان أدن السوتور سيس من الزمان سيس من الشعب إلا أنا نتاكي ويقال ذينيك نغانا راش النار ويقال ذينيك سكوش تينا وين النار أروح هنيك سرغنا الطيران أروح هنيك ساكية الستة نقول غاين نظام شفوت كل وين شفوت دروتني كايس ساكي غير الستة وهذا يضرب تاكي مع الخمسة الزواوان روح تروح انتو
هذا اللي ولو كان عرفتش الغاشي ليه نروح عرفت كنسد فيه الفجعة تعقض باش يتعقض انا ورطي ولاش تسمح لا نربك ناس تنطم قرانسة تسمح بس فاش يتمانيفستو انا ورطي تدون ويكين تدو نداد ورا ونا تدو ورا ونا ايوا كما انا ورطي قلت لك الحمله وين وين يسعون الحق وين يخدمون الحق من كيلي طيب الحق والله هاي تزعنا كمثل يعني ما والديك تجيك لا يفهم واش انا قلنا وردي تزوما تزوما غير كاينين عاد الشعبان دارت اللي تنهايد العادي هذا وزو من هذا وزو من والو حضرنا راه الدكتور مديري ها سيدة اللي لينا كذا تماثل شفت صغيرة قليعة وجعان إلا قال ما ولع غيماني يوم ما لا تزع هيا انا هكا وردي يسعى معنا نزلت ساز بركة انا وردي ساز بركة هكا الجيران نقيمو سيدي هكا رشناكو تزيك تشيرون رشناكو هني بسعيرة كنت خدمت عليها ولا شو كانت بيع أرزان هو يسد عقل كتمطف هذا فابريد أرزان لك طلاق مسكين يتمنطر ويخدم انا طلاق يعني يقيم الشهر ما راح ارزق ولا كاين الدواء الحقيقي أنا رزاني يسيب الدواء الحقيقي انا سميع والله كان تمزق كتكشف البطاريه سيد نكر عليه كان كاين ايوا ما في البطاريه باغي غصن النحاف مليح مليح اما برزان هذا الحقنا يتسمى باش يكسر شويه كيا ثم حقراني نفاش تيجينا كنبغي ما نكسر يا سيدي صح على قرنش بدنا هذا تتمازيغ على تمازيغ قلت في درنا تمازيغ تاع وحده ثم حقراني هذه وجه دلاوي اللغه لا غاتي دلاوي مي ثم حقراني سلبيش تين هذيك كولين باش تقول فين هذيك لا ما يستوى ما جا قلت لا ما تسمز كما تزكى تداول صاد بلا شنو مني يحملوا هنا من كون يتالفوا ايش عرفتني لي جون قلنا ليترونجي ماشي قال ليترونجي تسمو نبغي ولا نفهم ليترونجي مي ثمورتنا نبغي ولا نمشينا كنصحنا نشي قال لي يعني بيان ثمورتنا كي القيمه هذاك صح لما تكمل هكاكي حتى مي الحاله الاولى تروح
فهمت بصح. هضروا حاسني قولي هذا هجره ولا ويتشو لا عشان حتى انت Juin 2001. Ma chère tante, je sais que tu vas bientôt venir à Tazmalt pour reprendre ta caméra. C'est dommage, on commençait tous à s'habituer. Ici, il n'y a rien de nouveau. Les émeutes durent toujours. Figure-toi que Rabé, Hussein et Abdelnour se sont recyclés. Ils sont maintenant gardiens de nuit de la cité, car les habitants ont peur des pillages. La petite équipe de nuit est bien secondée par le deux barman de Hachour. اماك انت عندك شي هنا الدوره الله عارف خويا الزبير الدو ثاني نديه الدو كاتو راه شي قد جالي كيف انا كاينه كنا تعسل بيان يكون يتعدم ندير الدور متجاهيه صافا كش ما كاين سيا قال الجروب راكي تروحوا وراك تروحوا حاكين انا راح يمديك لا هذه زواج كان واش ما كان ما حافظ انت نتينا هاد نصدموا كور ديالنا ابري دار ما عندنا نتيقى حافظنا هاد ليكزومبل بغينا تكشي من سيكيا انسينيالي تروح نسينا وتجا كور داكشي ما تجا الحكومه داكشي من لا سيكوريتي ما تجا والو علاش داكشي من داكشي ما حسبوش نبدل عن ذلك لا يعني نبدا الخيل تبحيري كان لا خاطر ما تدري كل داكشي ما كيخدم الزكاره راه كيخدم ما تدري كلشي غيخدم فهمت تحليل من تبعيتك يا سلكيت ربي ربي سلكيت طلال عيادي الخدمة كيف طلال كيف ما حسيت تحليل من تبعيتك أحليل من تبعيتك يا سلكيت ربي سلكيت كالي فقد عصمت الكرتان ديتو تنطيق ولادي هو انا يمكن عشان نكون نخدم الفيلم وسكي تقعد بأنا خير سمار كي نخدمها معليش وسلم هذه فاتت الميت بيبري وسلم من المادة عندك مورا داك وضع بين ولي مالا سيدي والله الوليد ولا تقارنك ولا صحيتو هذاك صافا سورتو مالك فرنسا ربي عاد ولي نكون لي زاكتور نخمد الفيلم كرا الجيري زمان في النهار زمان والله راه زمان الحال تو تي بوسيبل هادي صوت ما جيني خمالك صالح شي كمل الفيلم كنيك في زمان استاذن كيني اونسيان سناب مليح ما كتخمم هاد الفيلم مشات تخمم زكي شاهدنا وسن والله ما تدري ابرانو على اللونسي ربي ياك ربي شكون انت مرقمين لارينا مرقمين لارينا تشرد ويني الثاني صغار وقت الصغير فيني تشرد ويني الثاني صغار وقت الصغير فيني أدري وأرواح أرواح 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 دايري من الموت تيك دايري دايري ما بالصاح بالصاح يتربع دايري ما بالصاح بالصاح يتربع